اهلا بيكم طلاب سنة تالتة اعدادي. النهاردة هنحل مع بعض اسئلة التميز عن الدرس الاول في الجغرافيا. اسئلة اختر. السؤال الاول: تشرف جميع قارات العالم الجديد المهولة بالسكان على المحيط نقط. اول حاجة نمسك السؤال كده، كل قارات العالم الجديد المهولة بالسكان هتكون امريكا الشمالية، امريكا الجنوبية، استراليا. حد بيقول لي هي القارة القطبية الجنوبية مش من قارات العالم الجديد؟ هقولك تمام، هي من قارات العالم الجديد، بس دي قارة غير مهولة بالسكان. فبالتالي قارات العالم الجديد المهولة بالسكان هي أمريكا الشمالية، أمريكا الجنوبية، استراليا. عايزين بقى الثلاث قارات دول يشرفوا على نفس المحيط، على المحيط نقط. الأطلنطي هيكون غلط طبعا، لأن الأطلنطي استراليا لم تطل عليه. تاني محيط معانا المحيط الهادي. الإجابة الصحيحة هو المحيط الهادي، لأن الثلاث قارات بيشرفوا على المحيط الهادي، أمريكا الشمالية وأمريكا الجنوبية من ناحية الغرب، أما استراليا من ناحية الشرق. تاني سؤال معانا: تمتد قارة أوروبا في أكثر من 90 درجة طولية بسبب نقط. هي الإجابة صحيحة موقع الجزر التابعة لها، إن في جزر متطرفة بتتبعها، فالإجابة الصحيحة موقع الجزر التابعة لها. السؤال رقم 3: أقرب يابس إلى قارة أمريكا الشمالية من جهة الغرب بيتمثل في قارة نقط. في قارة آسيا، لأن بيفصل آسيا عن أمريكا الشمالية مضيق اسمه مضيق بيرنج. السؤال رقم 4: القارة التي ينعدم اتصالها البري بأي قارة أخرى هي قارة نقط. أمريكا الشمالية. الإجابة غلط، لأن أمريكا الشمالية متصلة مع أمريكا الجنوبية عند دولة بنما، وعملوا هناك قناة اسمها بنما، فأكيد لها اتصال بري. أما أوروبا لها اتصال بري بآسيا، فاكرين ان هي متصلة بآسيا عن طريق جبال اسمها جبال ايه؟ أورال. أنتاركتيكا لم يوجد بها اتصال بري لأنه بيحدها محيط متجمد. السؤال رقم 5: أي من المضايق التالية تمثل منطقة التقاء بين قارات العالم القديم والحديث؟ مضيق نقط. المضيق اسمه مضيق بيرنج. أما موزمبيق ده غلط، لأن موزمبيق تبع أفريقيا، وهرمز هتلاقيه تبع آسيا، والبسفور تبع آسيا وأوروبا، فالإجابة الصحيحة مضيق بيرنج. سؤال رقم 6: بتتشابه قارة أفريقيا مع قارة أمريكا الجنوبية في إيه؟ هما القارتين على شكل مثلث. الاختيارات: مرور دائرة الاستواء بأجزائها الشمالية. غلط، لأن مرور دائرة الاستواء بأجزائها الشمالية، لأن قارة أفريقيا أصلا لم يمر بها الاستواء، لا يمر الجزء الشمالي. خط الاستواء بيمر في قارة أفريقيا من الوسط. تاني حاجة: قلة خطوط الطول المارة بأطرافها الجنوبية. هي الإجابة الصحيحة، لأن خطوط الطول بتكون قليلة جدا في الأطراف الجنوبية في القارتين. السؤال رقم 7: القارة التي تلتقي عندها جميع خطوط الطول هي نقط. قارة آسيا. غلط، هي أنتاركتيكا، لأن بتقع عندها القطب الجنوبي للقارة. ندخل على تاني سؤال، اكتب كلمة صح أو خطأ. أول سؤال معانا: يتشابه البحر المتوسط مع البحر الأحمر في كونهما حدودا فاصلة لقارة أفريقيا عن القارات المجاورة. الإجابة صح. تاني سؤال: يعتبر المحيط الأطلنطي حدا طبيعيا لأربع قارات. الإجابة صح. الإجابة صح، حدا طبيعيا لقارة أوروبا وأفريقيا من جهة الغرب، والأمريكتين من جهة الشرق. ندخل على سؤال بما تفسر رغم صغر مساحة قارة استراليا إلا أنها تمتد في عدد خطوط طول أكثر من قارة أمريكا الجنوبية. الإجابة بسبب قصرة الجزر التابعة لها. السؤال رقم 11: أعطي أمثلة دول جزرية بتنتمي لقارات العالم الجديد. قارة استراليا فيها نيوزيلندا الشمالية ونيوزيلندا الجنوبية، وقارة أمريكا الشمالية فيها دولة كوبا، دي دولة جزرية. أمريكا الجنوبية فيها نوكلاند، تعتبر بلد برضو. السؤال رقم 12: حدد الدول العربية التي تعد دول جزرية. جزر القمر، وفي دولة البحرين، دي دولة عربية في الخليج العربي، ودي أصغر دولة عربية. سؤال رقم 2: القارات التي يمر بها خط جرينتش هي قارة أوروبا، قارة إفريقيا، والقارة القطبية الجنوبية. السؤال رقم 13: دل جغرافيا على صحة العبارة الآتية: تمتلك القارة القطبية الجنوبية بعض الخصائص التي تنفرد بها عن باقي القارات. ان هي قارة متجمدة وبتقع بأكملها في المحيط القطبي الجنوبي، وكمان أصبحت قارة غير مأهولة بالسكان، بمر بيها جميع خطوط الطول. يعني انت بتكتب المعلومات اللي انت خدتها عن القارة القطبية الجنوبية،
هي معلومات بسيطة جدا وسؤال سهل. وبكده نكون خلصنا اسئلتنا، وتابعوني ان شاء الله هنزل لكم باقي الاسئلة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.